هاي تتذكرين ابوك من لزمنا انا وياك قاعدين بالبستان؟ يا باخ، من قال لي لا تتزوجها لا احبسك 20 سنة. بس تدرين انا فد واحد مطيع يا باخ، لو محبوس 20 سنة مثل هذا اليوم كان هسه طالع من السجن، ولا هاي الشكولات شايفه. بعد ما اريد تبكين عليهم دمعة يا عين، قالوا باكر نعود، باكر صار سنتين.